الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. الحمد لله اليوم شاركنا في مؤتمر التي العالم الإسلامي في مكة المكرمة تحت رعاية خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله تعالى، وتحت رعاية سمو ولي عهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز. هذا المؤتمر يوجه رسالة إلى الأمة الإسلامية بأننا لا بد في الوقت الراهن لحل المشاكل عن الأمة الإسلامية أن نجتمع ونتفق على كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، وعلى أيضا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. هذه الرسالة موجهة للأمة الإسلامية من علماء الأمة تحت إشراف رابطة العالم الإسلامي بجوار بيت الله الحرام. فهذه الرسالة بإذن الله تجمعنا وتبعدنا عن التفرق والتشتت والاختلاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم دكتور عبد الكريم شرش، عضو مجلس شيوخ الباكستاني وأمين عام جمعية أهل الحديث المركزية في باكستان.